مرحبا بكم مجددا في قناة فاتي ديليس. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفة اللي هما لي بابا. اليكم اذا المقادير التالية. عندكم هنايا 125 غرام فرينة توتيزاج، 3 حبات بيض، هنا عندكم 50 غرام تاع زيت، يعني زيت المائدة، هنا عندكم 125 غرام سكر كريستاليزي، وهنا عندكم 10 غرامات تاع لا ليفور شيميك اللي هي لا بودر بات، وهنا عندكم لا فاني ان بوبري واحد 5 غرامات 6 غرامات، يعني ماشي بزاف. اذا نبداو نديرو هاد هاد لي بابا. نبداو بالبيض، يعني هاد لاغوسات هادية نديرو كلش على ضربه. نزيدو الزيت هايليك، نزيدو السكر هايليك، إذا نحركو هادو كامل، نخلطوهم كامل يعني vous n'avez pas besoin ديرو لو بيتران ولا لو باتور، تقدروا ديروها غير باليد avec un fouet. C'est une recette facile à préparer. متاخدش وقت طويل يعني. الفارين، نزيدو لا فاني هذيك، ونزيدو لا ليفور شيميك. لازم تحصلوا على يعني عجينه سائله، ماشي متماسكه، تكون ليكيد. كاين زمان يديروا لي بابا بلا ليفور انستونطاني ولا لا ليفور فريش، يعني تكون العجينه هذيك تكون يعني يابسه، اذا كيخمروها يدو. دونك هادو لي بابا اللي خيرت لكم اليوم، يعني كيفيه سهله بالتحضير وما تسحق، يعني تخليها تخمر ما والو، ديريهم ديريكتومون في المول وطيبيهم. اذا لازم نتحصلوا على سائل كيما راكم تشوفوا هكذا، هاكا يشبه السائل تاع لي مافون ولا تاع لي كيك. اذا حنا لي بابا تاعنا انايا اليوم يعني خيرت نطيبهم في هادو اون سيليكون، ولا عندكم دي مول انديفيدويال اون ميتال ديروهم، يعني جايين مدورين، ولا هادو تاع مادلين ولا اللي عندكم في الدار، المهم يكونوا مدورين ويكونوا محفورين. الوغ هادو الا دابور ندير لهم شويه تاع الزيت بور ساسيري بلي لي بابا تاعنا ما يلصقوش. فوالا كامل داخل نديرو الزيت هذيك. اذا حنا لي بابا تاعنا انايا اليوم يعني خيرت نطيبهم في هادو اون سيليكون، ولا عندكم دي مول انديفيدويال اون ميتال ديروهم، يعني جايين مدورين، ولا هادو تاع مادلين ولا اللي عندكم في الدار، المهم يكونوا مدورين ويكونوا محفورين. الوغ هادو الا دابور ندير لهم شويه تاع الزيت بور ساسيري بلي لي بابا تاعنا ما يلصقوش. فوالا كامل داخل نديرو الزيت هذيك. الوغ حنايا عندنا هاد لابوشادوي، انا نديرو في لابوشادوي باش يسهلوني نعمرهم. وينتوما اللي عندكم لا كويير اغلاس ديرو بلا كويير اغلاس، مي كي ديرو في لابوشادوي يفو ساسيوري بلي تبلوكيو هذا لو ترو هكذا، تدمروا هذا الداخل باش ما يسيح لكمش منا. دونك تدمروه الداخل وتعمروا اليز، ما رايحش يسيح لكم باسكو vous avez bouché le trou تاع لا بوش. دونك نعمرها هكذا هايليك باش تجيني ساهله. اذا هايليك كيما راكم تشوفوا راهي توجو قاعده مبلعه. عمرتها دوكا نطلقها هكذايا. فوالا دونك نعمرهم هكذايا كيما راكم تشوفوا، ماشي حتى الفوق باسكو رايحين ينتفخوا لنا. فوالا 3 كار نعمروهم برك 3 كار كيما راكم تشوفوا هايليك. هاد الكيفيه هذه تعطي لكم واحد ما بين 8 ولا 9 تاع لي بابا. الوغ بور لو فور نشعلو لو فور ديالنا 350 دوغري فahrenheit، ولا كان سلسيوس 180 دوغري سلسيوس. دونك نخلوه حتى يسخن،
كي يسخن نديرو لي بابا تاعنا يطيبوا لداخل. الوغ فوالا هاوليك لي بابا تاعنا نطابو كيما راكم تشوفوا، هاوليك نتفخو نتحمروا تري بيان. دوك نخليهم يبردوا ونعاود نولي لكم. الوغ رانا عدنا. دونك هاوليك لي بابا تاعنا نطابو. دونك اون فالي ديمولي كيما راكم تشوفوا يديمول فاسيلمون. هاوليك كامل نحيهم. فوالا. دونك واش يلزم لنا بوغ لا ديكوراسيون دي بابا؟ يلزم لنا دي فروي، ولي فروي نتوما على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب الامكانيات نتاعكم. هنا عندكم شويه دي ترونش دانانا وشويه تاع لي فريز. هنا عندكم لا كريم باتيسيير كنت ديجا درت لكم من فيديو عليها، دونك تقدروا تروحوا تشوفوا كيفاش تندير. هذا سي لو سيرو ا 30 اللي هو 500 غرام الماء، 250 غرام تاع سكر، تخلوه فوق النار يغلي 10 مينوت ابري ليبيليسيون نطفيوه ونخلوه يبرد. وهذا بيان سور سي لا جولي ابريكو، وإلا عندكم لا جولي نوتر ديروا لا جولي نوتر. وهادو سي دي غوبلي اللي نديروهم لداخل. الوغ واش نديرو؟ لا بروميير دي شوز دابور نديروهم في الماء بليتو في لو سيرو الى يشربوا في لو سيرو. فوالا هاوليك لو سيرو تقدروا ديروا له باغ اكزومبل ربطه تاع نعناع لداخل باش تغلي لداخل. ça va lui donner un goût et une saveur. دونك هاوليك يشرب كامل لو سيرو لداخل. هايليك هاوليك هاوليك فريمون شربوا تري بيان. نديروهم هنا داخل لي غوبلي تاعهم. هاوليك دونك نزيدو تاني لي زوطر. هايليك هايليك تشرب، تحسوها ثقيله في يديكم سافو دير شربت. هي راهي خفيفه كي تكون هكذا بلا سيرو، مي كي تدخلوها داخل لو سيرو تولي ثقيله سافو دير شربت لكم لو سيرو. فوالا نديروها هكذا. داك نخلو لا بارتي اللي مضيقه نخلوها من الفوق. هايليك دونك هاد لي بابا سي فاسيل ا بريباري، ما ياخذولكمش يعني وقت ولا تستناو حتى يخمروا ولا. دونك هادو مخدومين بلا لي فيغ شيميك، دونك يخمروا في الفوغ يطيبوا بالخف، يعني ما يطولوش في الطياب. ماكسيموم ما بين 25 30 دقيقه في الفوغ. قطروها تري بيان. هايليك غير بالعقل. بون ماتنون نعمرو لا كريم باتيسيير. هايليك سيو تخيروا اندوي هكذا تكون شويه صغيره رقيقه باش تدخلوها لداخل وتعمروهم. فوالا دونك نعمرو كريم باتيسيير لداخل وفوغي لو بابا. فوالا هايليك دونك نديرو هكذا. ندخلو لا دوي داخل تاع لي بابا وتعبزو حتى تتعمر. هايليك كيما راكم تشوفوا راهي تكبير فوايي. دونك تعمروها بلا كريم باتيسيير لداخل. فوالا هايليك نزيدو واحده اخرى. صدقوني elles sont très bonnes. elles sont légères. هايليك فوالا هايليك دونك عمرناهم وكنديرهم من بتيت ديكوراسيون من الفوق. دونك هذه سي لا كريم فويتي كنا درناها شحال من خطره في الحصص اللي فاتوا. دونك هايديك سي اون كريم فويتي 35 ولا كان عندكم لا كريم شونتيي ولا لا كريم اون ليكيد. طلعوها في الباتور. هايديك نسحقوا منها غير شويه جوست بور فير اون بتيت روزاس هنايا الفوق. دونك فوالا هايديك دوك ندير لها برك اون بتيت روزاس. فوالا منها تغطيو لو ترو اللي عمرنا فيه لا كريم باتيسيير. هايديك هكذا
فوالا. دونك واش نزيدو لها لا بتيت ديكوراسيون هادية كما قلت لكم، حسب القدرات تاعكم وحسب الامكانيات. انا ندير لها اون دومي ترانش تاع لي فريز و اون ترانش تاع الانانا هايليك هكذا. تقدروا تزيدوا الا حبيتوا، تقدروا ديروا الخوخ، تقدروا ديروا المشماش، تقدروا تخلوه هكذا الا حبيتوا. مي لي كولور كوميم سا دون une très belle apparence. Voilà. هايليك. دونك هادوما نزيدوهم شويه تاع لا جولي من الفوق pour donner un peu d'aspect brillant les fruits تاعنا. Voilà. هايليك. كامل. بالعقل. فوالا. دوك نروح نقدمها في صحن التقديم ونعاود نرجع لكم. دونك كملنا لي بابا ديالنا، درنا لهم بتيت ديكوراسيون افيك لي ترانش دو فريز دانانا اي بتيت روزاز دو كريم فويتي. دونك هكذا ان شاء الله تكون الكيفيه تاع اليوم عجبتكم. جربوها في الدار، يعني سهله صدقوني سهله وما تاخذش وقت طويل وبنينه فريمون في الفم. الوغ نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.